شتوية يا جماعة، شكلها بلشت عن جد والجو بارد. حنعمل طبخة سريعة ونرجع نقعد حد الدفاية. أنا التيتا سوسو بهالطقس حأعملكن أطيب وصفة كشك على لحمة، والكشك من أساسيات المونة بكل بيت لبناني. وعلى السريع بسم الله يلا نبلش. بصلي وبقشرها، وبقطعها مكعبات صغيرة مثل ما عم تشوفوا بهالشكل. 4 سنين توم وبقشرهم. وكتن بهالطريقة، ما بدي اياهم يكونوا كتير ناعمين. طنجرة وبشعل تحت منها معلقة سمنة كبيرة، وبنزل البصل وبدبلهم على مهلهم شوي. وبنزل الثوم وبقلبهم مع بعض. ورشة ملح. بس بلشوا ياخدوا اللون الذهبي بنزل عليهم اللحمة المفرومة وبقليهم. رشة ملح على الخفيف، وما بدنا ننسى انه الكشك كمان فيه ملح. معلقة بهار ابيض مشكل. ومنضيف كوب من الكشك ومنحركهم مع بعض. نبلش نزيد المي بالتدريج ومنحرك، وما فينا نعرف قد ايه بنحتاجه من المي لأن الكشك بيختلف حسب دسامته. منضل عم نضيف المي حتى نوصل للقوام يلي هو شوي رخو. لأن بعد ما يغلو حيرجع يشتد قوامه. أنا عندي كوب الكشك أخذ 4 أكواب من المي. وبكل بساطة كشكاتنا صاروا جاهزين للسكب والتزيين. لحمة على الوجه، رشة نعناع يابس، وسحبة زيت زيتون. يا عين، شوفوا مرة صحن، بدي رأيكم بالتعليقات. وأخيرا إذا عجبكم هالفيديو like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، وشكرا من القلب.